رحلة اليوم تتعلق بمشروع غريب كليا. نسمع بمشاريع عديدة، مشاريع إعلان عنها ويعني احتفالات وغيرها وتصاميم وإنفاق، بس ما نشوفها على الواقع. أيضا نسمع بمشاريع يحتفل بها وتفتتح، لكن ورا فترة تشوفها تصبح عائق وتفشل. اليوم راح نروح إلى مشروع قديم حقيقة ما نعرف شو وقت. مرت عليه الحرب العراقية الإيرانية، مرت عليه كل الظروف، لكنه مشروع يخدم مناطق واسعة وشاسعة جدا، حافظ على البيئة، حافظ على الحياة في هذه المناطق، طور الموارد المائية. راح نشوف هذا المشروع، راح نشوف حجم الأضرار اللي يتعرض لها، وراح نشوف الانعكاسات الإيجابية له. وخلينا نتخيل هذا المشروع إذا ما تم صيانته وإعادته للحياة، بعض الفقرات المتضررة به شنو راح يتغير، وإذا حصلنا الأوليات مالته وطبقناها في غير مكان شنو اللي راح يصير. في مشروع معين درسنا الخرائط، وجدنا بأن اكو خنادق مرسومة بالخرائط العسكرية القديمة، خنادق. طيب جينا صادفتنا بالعمل، وخلال المسح بدأت تتقاطع ويانا هاي الخنادق، ما افتهمناها شنو بالبداية. بعدين صدفة رحنا إلى مكان معين اللي هو مصيدة السلط، رجعنا سوينا مسح جوي الموقع، افتهمنا المشروع شنو، وبدينا نتابعه مرحلة ورا مرحلة إلى أن افتهمناه. طبعا هو بيه مراحل قبلها، بس خلينا نركز على اللي موجود حاليا. لاحظ هنا تلقى نظام قنوات، راح نشوفها إن شاء الله بالمسح الجوي. شوف هاي القنوات، هاي بالضبط هاي القناة هنا. طبعا هاي تستمر إلى حوالي 70 كيلو إلى حد على الغربي. القناة الثانية نفس الشيء هنا. طيب تستمر هنا، بحيث حاجزت لك هاي المنطقة ما بين الحدود وما بين هاي المنطقة، حاجزتها حجز تام يستمر. لاحظ هذا اللون الأخضر، لاحظ هنا من تنزل يستمر وياك. للأسف طبعا شفنا يمكن مقالع اللي مأثر عليه، هسه راح نشوفها أكثر. مستمر، وطبعا في مناطق يختفي ويظهر إلى حد شيخ سعد سابقا، يعني شيخ سعد كانت جزء من العمارة، فيتبع إلى حد منطقة شيخ سعد. خل لاحظ بالجانب الثاني هاي الخنادق، وبعدين اشرح شنو. شوف هنا المناطق اللي متضرر بها، لاحظ هنا المناطق المتضرر بها. شوف لون التربة شلون متغير عندك، شوفه مصبخ. لاحظ هنا شلون لون التربة متغير، في حين شوف المناطق اللي يشتغل بها النظام. لاحظ شوف لون التربة شلون، ولاحظ الكثبان الرملية قليلة هنا بالمناطق هاي قريبة. بعدين بالمناطق التالف بها يبدي يعني للأسف. لاحظ هنا هسه بالجانب الثاني ها هي طية البند، شوف الخندق شلون جاي منها. طبعا هاي مصيدة السلط هنا موجودة، هاي المصيدة مال السلط، وراح نشوفها ايضا بالفيديوهات. شوف هاي القناتين اللي جايات هنا، شوف القصة العدل، يعني تصور هاي بالسبعينات بالستينات ما اعرف والله. لاحظ شوف القصة مال القناة شلون جاية، والتوازي بيناتهم، والمسافة تقريبا 600 متر ماشية الى ان يوصل. طبعا هذا النظام لاحظ هنا شلون يلتقي نظام ثاني ويستمر الى ان يوصل هنا. نجي للموقع الثاني يكون اوضح. لاحظ هنا هذا اللاين الثالث، طبعا هذا عندنا هور، منطقة اهوار، كان نهر الدوير يجي يفيض هنا. شوف هذا النظام ايضا قناتين موجودات لو نتابعهن. لاحظ هنا لو نتابعهن وين ينزلن، ياخذ لك مياه الفيضان الى هور الحويزة. لاحظ لو نجي هنا نشوف هذا النظام يعني شلون جايبه، يعني يعتمد على تغذية نهر دجلة، السناف، الطيب، وهور الحويزة كله بهذا النظام. هذا الهور هنا يصب بالهور مصب. النظام الثاني بعد اكثر شوية محيرنا، يعني اذا نشوفه هسه هذا النظام. لاحظ هنا، لاحظ هنا هسه شوف عابر الحدود بيننا وبين ايران. هل كان المشروع مشترك بين الدولتين؟ هل الحدود متغيرة؟ بعد ما اعرف. شوف هنا، شوف القنوات هنا، شوف عمقها، لان باقي هنا محافظة، ماكو فلاحين، ماكو زراعة. شوف التميز مالتها. لاحظ هنا، شوف هاي القنوات هاي الثنين باستمرات وياي. شوف شلون جايات هنا بموازاة الحدود، هنا طبعا داخلات بالحدود الإيرانية، ومستمرات الى ايضا يصبن بهور الحويزة. هاي هنا مصب مالتهن طبيعي في هور الحويزة.
يظهر أمامنا الآن بالتصوير أحد الخنادق الخاصة بالمشروع. لاحظ الأشجار، لاحظ المسافة المتروكة، طبعا هذا مدفون العمق مالته حوالي مترين، يعني من راح تشوفونه بالصور اللاحقة، يعني من رحنا شفنا الخاصة الخندق الثاني اللي هو الآن يظهر على الصورة، أو إلى اليسار العفو من الصورة، لكن الخندق لأنه بعيد عن التأثيرات شوي، بس هم راح تشوفون أيضا المقالع مأثرة عليه. هذا هو المشروع يا أخوان. لاحظ الأشجار، راح نشوف هسه كمية الرمال اللي مساعد على إيقافه. يعني أيضا خلينا نقدر كمية المياه اللي يخزنها خلال الفيضان اللي تنزل للأسفل وتغذي لنا خزان المياه الجوفية، خاصة الانكونفايند اكويفر أو يعني الخزان المفتوح. أيضا يعني محافظ على النبات الطبيعي. لو تسمعون صوت الطيور طبعا بالمنطقة، أنواع الطيور يعني بيئة متكاملة جدا، نباتات طبيعية موجودة بالمنطقة. أنا ما شايف مثلها، مصورة إن شاء الله. شوف هاي الرمل شلون متوقف، الزحف مال الرمل، راح نشوف خلفه يعني من أمامه كثبة رملية، بالخلف مالته ماكو قليل جدا الرمل ثم راح نشوف، لأنه يوقف الزحف. شوف نوع النباتات أيضا، لاحظ شوف النباتات الشوكية اللي بالأسفل اللي تمنع الرمال الزاحفة والرمال القافزة قصتها الأشجار. شوف هنا عندك بس هاي المناطق المتضررة يعبر منها شوية رمل، أما البقية فأراضي، ولذلك الفلاحين قاعد يزرعون بيها، يعني بدل ما تكون غابة لا كاربينها الناس ويزرعون بيها. لكن شوف هاي الأشجار، هاي قد عمرها متروكة. هذا الخط الثاني طبعا الآن بالمنطقة احنا، هذا نشوف رأسا يبدي الخندق حوالي مترين عن منسوب المنطقة، هذا واضح جدا. هذا خط الأشجار الثاني، بدينا هذا الترنش الثاني. المقلع اللي كاسر الخط طبعا، ايه هذا المقطع اللي هنا خط كاسرينه تحول الى مستنقع ممكن استثماره. وذاك من بعيد يظهر الخط الثاني، الأشجار المسافة بيناتهم حوالي كيلو إلى 700 متر. شوف هنا المنطقة خالية من زحف الرمال بسبب حماية الخط.